قررت اشتري قناه يوتيوب اجنبيه مفعله الربح لمده 30 يوم عشان اشوف هعمل منها فلوس قد ايه. وده كله بدا من 5 شهور لما شفت قنوات يوتيوب اجنبيه بتعمل فلوس حرفيا مش اقل من 50,000 جنيه في الشهر، والمشاهدات بتاعتها ضعيفه. عشان كده الموضوع دخل دماغي وقعدت ابحث فعلا عن الموضوع لحد ما قررت فعلا اني ابدا اشتري القناه. ولكن قبل ما اشتري القناه كان لازم اعرف المحتوى اللي انا هنزل عنه، لان انا مش هصرف فلوس عشان اشتري قناه وخلاص. فالصراحه كنت انا متردد جدا، لان طبعا دلوقتي انا هدفع فلوس، فانا لازم الاقي محتوى كويس جدا واكون ضامن انه فعلا هيعمل مشاهده كويسه. بدات ان انا ابحث على اليوتيوب مش اقل من اسبوعين تقريبا او اسبوع وشويه، وقعدت اشوف قنوات كتير جدا، وكل شويه اختار قناه واقول دي اللي انا هثبت فيها، وبعد كده اقول لا مش كويسه. والصراحه كنت متردد جدا بطريقه غبيه، لحد اخيرا قررت ان انا الاقي المحتوى اللي انا هبدا انزل عنه قبل ما اشتري القناه، وهو محتوى قصص انيميشن. بمعنى اصح ان انا اعمل فيلم انيميشن بستايل ديزني، زي مثلا افلام ديزني اللي احنا بنشوفها كده اللي هي افلام الانيميشن، ولكن بالذكاء الاصطناعي. والصراحه انا عرفت طريقه جامده جدا حرفيا تخليني اقدر اعمل فيلم انيميشن محدش يقدر يعرف ازاي يتعمل. فانا كده بقى عندي المحتوى اللي انا نازل عنه، وكمان البصمه الخاصه بيا اللي محدش يعرف يعمل زيها. فساعتها بقى بدات اني اشتري القناه. والصراحه ما كنتش عارف اشتري ازاي ولا ايه كمان الموقع اللي انا ممكن اشتري منه، بس لقيت كده فيديو كده على اليوتيوب لواحد اجنبي عمل نفس التجربه حرفيا، ان هو اشترى قناه يوتيوب، وشفت الموقع اللي هو ايه اشترى من عليه. في كميه قنوات كتير جدا لدرجه ان انا ممكن اشتري قناه فيها مليون مشترك، قناه فيها 20 مليون، بس طبعا كله بفلوس. يعني القناه مثلا كانت عامله $50,000 $60,000، يعني مش كتير يعني فاهم. فالمهم رحت نازل في القاع شويه لحد ما لقيت قنوات يوتيوب عامله $100 و$150، والحمد لله قعدت ابحث كتير جدا لحد ما لقيت القناه اللي انا هشتريها، وهي قناه فيها تقريبا 2400 مشترك، والقناه كانت عامله $150. بس كان اقدر ان انا ايه افاصل شويه في القناه، فبعت له رساله قلت له انا عايز اشتري القناه دي بس $100 بس. فلحظتها قال لي اوكي انا موافق. طبعا ده كان واحد اجنبي، فقلت له تمام. جيت بقى عشان ابدا ان احط فلوس في الموقع عشان اشتري، لقيت ان الموضوع معقد شويه، ودي اول مشكله حصلت. بدات بقى احاول اشوف ازاي انا ابدا احط فلوس، وطبعا كان في طرق دفع كتير جدا عمري ما شفتها في حياتي، لان الموقع اجنبي فانا مش فاهم فيه حاجه، لحد الحمد لله ما قدرت اعرف الطريقه وحولت تقريبا $100. طبعا هو كان قايل لي تمام، ولكن انا هدفع الرسوم. طبعا جه في دماغي ساعتها ان الرسوم هتكون $2 $3، يعني انا هدفع اشتري القناه $103. فانا قلت تمام كويس جدا. فبدات ان اشتري، لقيت ان الرسوم تقريبا $50، يعني انا هدفع $150 عشان اشتري القناه، يعني تقريبا 7000 جنيه ونص. ساعتها انا انصدمت. طبعا انا كملت في الموضوع وحطيت فلوس، فانا اضطريت ساعتها وقلت زي يلا بقى ما دام حطيت $100 يعني كانت على $50 ما خربانه. رحت حاطط كمان $50 وبعت له. ساعتها الشركه قالت لي تمام احنا دلوقتي هنبعت لك القناه بتاعتك في خلال اسبوع، عشان ملكيه قناه لقناه ثانيه بتقعد اسبوع تقريبا. ساعتها بقى انا كنت متحمس جدا وعمال اعمل افكار للافلام الانيميشن اللي انا هعملها، لان انا بقى كنت واثق جدا. ولكن كان في مشكله. دلوقتي القناه فاضلها 7 ايام عم تجيلي، فانا كان لازم حرفيا اني ابدا اعمل افلام الانيميشن. وطبعا كنت متردد جدا بين كل مواقع الذكاء الاصطناعي، لان انا كنت محتاج حاجه احترافيه جدا حتى لو هدفع فيها فلوس، بس يديني الحاجه اللي انا واثق فيها ان انا هتعمل مشاهده. والصراحه ما لقيتش غير موقع واحد بس، ولا حرفيا عامل لي فيلم انيميشن بالذكاء الاصطناعي. ده الفيلم اللي انا عملته. He had come to meet a young boy, Lauren, the grandson of Mailer's dearest old friend. Mailer, you're back! And right on time, little Lauren. You came all the way from the Western Ridge? Across 3 of them. He awakens. Find the boy. And he turned to his monstrous legion and said, The Starstone calls. The child carries it. Bring him to me. At last, the world remembers fear. فحرفيا فيلم ما توقعتش ان ممكن اعمل ربع النتيجه دي بالجوده والكواليتي ده. فالمهم الموقع اسمه نوفي AI، والموقع ده انا عملت له يمكن تقريبا فيديوهين قبل كده، لان صراحه الموقع يستاهل. وحطوا فيه ميزه جديده اللي هي التكست تو فيديو، وحطوا ادوات تحويل الصور لفيديو زي مثلا صوره 2 وجوجل فيو 3. بس احسن اداه شفتها في حياتي هي صوره 2. وطبعا الموقع ممكن تعمل منه افكار كتير جدا، زي مثلا انك تعمل فيديوهات للقطط. وطبعا ممكن حد يقول لي طب فيديوهات قطط ايه بس اللي نعملها وبتاع. عايز اقول لك ان
ان فيديوهات القطط اللي انت بتتريق عليها دي في واحد عامل منها 4 مليون دولار. فمش عايزين بس نتكلم في الموضوع اللي هو افكار تافهه وقطط وبتاع، تحط كده في دماغك لان في ناس عملت ملايين حرفيا من الموضوع ده. فالمهم انت تقدر اولا تخش على موقع نوفي اي اي، وكمان تقدر انك تعمل فيديوهات القطط، سواء بقى مثلا فيديوهات طويله من دقيقه لحد 5 دقائق، وتحط كمان تعليق صوتي، وتحط كل حاجه انت عايزها حرفيا، او فيديو شورتس كمان بكل الاستايلات اللي انت عاوزها، يعني حرفيا كله بضغطه زر واحد. وعندك بقى اخيرا تكست فيديو وايمج تو فيديو، الاثنين دول احسن ادوات شفتهم، احسن من اي موقع شفته في حياتي. فاولا تكست فيديو ممكن تحط البرومبت اللي انت عايز تعمله ويحول لك الفيديو لفيديو احترافي جدا، سواء بقى فيلم سينمائي او فيلم انيميشن. بس انا قررت اختار فيلم انيميشن. طبعا انا قررت اختار احسن اداه موجوده في الموقع من وجهه نظري، وهي ايمج تو فيديو. وطبعا انت عندك فيها اكتر من اداه زي مثلا سورة 2، فيو 3، وفي ادوات تانية كتير، ولكن احسن اداه استعملتها لحد دلوقتي هي سورة 2. وبعد 7 ايام الحمد لله القناه بقت بتاعتي رسميا. ولما دخلت على تحقيق تفعيل الربح او تحقيق الربح، لقيت فعلا ان القناه مفعله الحمد لله وكل حاجه تمام. والار بي ام طبعا كان في فيديوهات نازله، الار بي ام كان في فيديو تقريبا كان واصل ل $7 على 1000 مشاهده. ساعتها انا اتحمست حماس، لان انا عايز اقول لك ان $7 دول على 1000 مشاهده في المحتوى المصري، ال 1000 مشاهده باخد عليه 50 سنت، نص دولار. 1000 مشاهده عمل $7، يعني مبلغ كويس جدا على فكره. ولكن لما بصيت على الفيديوهات اللي موجوده في القناه، لقيت في فيديو موجود خاص بالشاب الاجنبي اللي انا اشتريت منه القناه. ولما بصيت شويه لقيت ان الشاب ده هندي مش اجنبي اللي هو اوروبي يعني، وده معناه ان القناه هنديه، مع ان الار بي ام كان في فيديو كان $7. ولكن ساعتها قلت بص كده اشتريت القناه كل حاجه تمام، خلاص بقى كده مفعله الربح وده اللي يهمني. فبدات بقى ان انا اعمل اول فيديو ليا على القناه. فدخلت على موقع نوفي اي اي وفتحت صفحه ثانيه وهي شات جي بي تي. بدات بقى ابدا اقول لشات جي بي تي يعمل لي فيلم انيميشن كامل عن قصه ذا لورد اوف ذا رينجز، ولكن بدل الخواتم يكون عباره عن صخور، يعني صخور سحريه، ويكون فيلم انيميشن يكون بستايل 3 دي ديزني، خليك احترافي كانك عندك خبره 20 سنه في المجال. وراح عامل لي كل المشاهد وكل حاجه، وبدا يجيب لي كل البرومتات لكل مشهد. خدت البرومت وبدات اروح لموقع اسمه ويسك اي اي، هيعمل لي الصور، ومن الصور هبدا احولها لفيديو من موقع نوفي اي اي. حطيت البرومت وكانت دي النتيجه. كده انا عرفت ازاي اعمل الصور بالذكاء الاصطناعي. فدخلت الموقع نوفي اي اي تاني وضغطت على ايمج تو فيديو، وبعد كده حطيت الصوره وبدات اكتب في البرومت. هنا بقى اهم حاجه واهم خطوه لازم تاخد بالك منها، لان البرومت ده هيحدد فعلا اذا كان الصوره تتحول لفيديو واقعيه واحترافيه ولا لا. طبعا رحت كاتب في البرومت كل وصف المشهد تقريبا بالتفصيل شويه، وكمان بيقولوا ايه لبعض. فانت ليه بتكتب بالتفصيل ده؟ انت بتكتب بالتفصيل ده عشان تلاقي النتيجه دي بالظبط. Hold on, Finn! Please work! فبدات بقى نحط الصوره الاولى والثانيه والثالثه والرابعه، وقعدت امشي بالتفصيل، وعملت فولدر كامل للفيلم الانيميشن. وحرفيا عملت كام فيديو؟ حرفيا عملت تقريبا 50 فيديو. فدخلت بقى على كاب كات وبدات احط بس الفيديوهات بالترتيب وخلص الموضوع. لكن بقى لو انت مش هتعرف تعمل قصص انيميشن بالطريقه اللي انا قلت لك عليها، وانت حاسس ان الموضوع هيطول شويه معاك وانت مش فاهم فيه حاجه، ففي طريقه تانية انك تعمل كل ده بضغط الزر واحد عن طريق ستوري تو فيديو. فتضغط عليها وبعد كده هيجي لك الشكل ده. تضغط هنا 16:9 وعندك كل الاشكال اللي انت عايز تعملها، سواء مثلا محتوى تعليمي او حتى مثلا محتوى قطط. وفي كمان محتوى البيكسار اللي اسمه BIXAR، ده خاص بالمحتوى الانيميشن لان اصلا كنت شغال عليه. فانت تضغط عليه تختار مثلا مقاس الفيديو، وبعد كده تضغط هنا بقى ايه اللغه اللي انت عايزها. وفي كمان اللغه العربيه لو انت حابب، بس انا بالنسبه لي اختار اللغه الانجليزيه. وبعد كده هضغط هنا، لو انت مثلا مش عارف تكتب بالانجليزي تخش على ترانسليت، والترجمه هيجي لك تاخدها نسخ هنا وتحطها في الايه في البرومت. تمام. دلوقتي انا كتبت له قلت له عايز اعمل فيلم انيميشن 3 دي، وبعد كده انت عندك هنا بقى من اما تعمل 30 ثانيه لحد 5 دقائق، يعني فيديو طويل جاهز بضغط الزر واحد. انا بالنسبه لي مثلا ممكن اعمله 120 ثانيه او ممكن مثلا 60 ثانيه، خليه محتوى شورتس، واضغط هنا وبعد كده اعمل ايه كريت فيديو. ساعتها بس هيحمل شويه، وبعد كده لما يخلص هيكون عمل لي الفيلم الانيميشن جاهز. زي ما انت شايف هنا جاب لي كل الشخصيات وكل كل الفريمات لكل صوره جاهزه، وكمان عمل شخصيات ثابته، يعني الشخصيه دي نفس الشخصيه اللي فاتت. تمام كده عمل لي كام صوره؟ حرفيا عامل لي 18 صوره جاهزه بقصه من غير حتى ما اتعب نفسي. ولكن بقى مثلا محتاج اعدل او احول لصوره الفيديو، هضغط بس هنا واضغط على انيميت ذيس وان. زي ما انت شايف حول اصلا في صور اتحولت لوحدها تلقائي من غير حتى ما انا اعملها. He walks through the bustling streets unnoticed, yet carrying
وبعد ما احول كله صور لفيديو ممكن بقى ايه ان انا مثلا اشيل الموسيقى لو هي مثلا مش عجباني، اروح مثلا اعمل كده واعمل ابلاي، او ممكن اختار اي موسيقى تانية في الخلفيه وهو ايه والفيديو شغال، او مثلا انا اغير الفويس اللي بيتكلم، اللي هو الفويس مثلا اللي بيتكلم في الشخصيه. في بقى اصوات كتير جدا ممكن تختار منهم اللي انت عايزه، او حتى كمان ممكن اشيل الكابشن اللي مكتوب هنا، ممكن اشيله وبعد كده اعمل ابلاي. ساعتها ممكن مثلا اشغل مش هيكون في فيديو، وبعد كده اعمل هنا اكسبورت، اكتب هنا اكسبورت ويز نو ووتر مارك، يعني تحميل بدون علامه مائيه. ساعتها هيحمل، واول ما يخلص هروح محمل لوحده تلقائي ومن غير علامه مائيه والفيديو تمام، وكده الفيديو حمل لوحده تلقائي من غير ما اتعب نفسي ولا اي حاجه، حرفيا بضغط الزر واحد. وبدات بقى ان انا انشر اول فيديو ليا على القناه، وطبعا نشرت الفيديو وبعد يومين 3 الفيديو جاب 10 مشاهدات بس. طبعا دي كانت صدمه عمري. ليه؟ لان كنت متاكد جدا من الفيديو. عايز اقول لك انا فعلا الفيديو ده انا تعبت فيه جدا، قعدت فيه تقريبا اسبوع وشويه، في الاخر عمل 10 مشاهدات بس. ولكن لما بصيت على مستوى الوصول لقيت ان الفيديو اصلا ما وصلش للناس، ده معناه ان في مشكله. من وجهه نظري ساعتها طبعا بدات احلل الفيديو، لقيت ان انا في حاجه تقريبا عملتها، وانا حاولت احط علامه مائيه خاصه بيا في الفيديو. تقريبا اليوتيوب توقع ان اللي انا سارق مثلا الفيديو ولا العلامه المائيه تاني، ونشرت الفيديو تاني. وبعد يوم بالظبط لقيت ان الفيديو وصل ل 500 مشاهده بالظبط. ساعتها بقى انا انصدمت، لان كده معناه ان الفيديو فايرال. وبعد اسبوع او 9 ايام الفيديو وصل ل 7000 مشاهده. طبعا بقى نيجي للحاجه المهمه، هي ايه النتيجه؟ عملت فلوس قد ايه؟ فدخلت على تحقيق الربح، وفي اول يوم عملت 50 سنت من تقريبا 300 مشاهده بالظبط. وبعد 7 ايام كانت الايرادات كانت تقريبا $12. عملت $12 من 7000 مشاهده، وده معناه ان الار بي ام تقريبا $2. ولما انا بصيت على الجمهور كان الاغلب بتاعه من الولايات المتحده امريكا، واللي باقي بقى من الفلبين ومن انجلترا، وده معناه ان الفيديو وصل للاجانب. ساعتها صراحه انا كنت مبسوط جدا بطريقه ما حدش ممكن يتوقعها. فشكرا على المشاهده، ويا رب الفيديو يكون عجبكم، والسلام.